الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. الحمد لله الذي فضل عباده المؤمنين بالشهادة وجعل جزاءها الجنة وزيادة. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. عبد الصمد أيها البطل، يعجز اللسان أن يوفيك حقك في هذه اللحظات، لأنك اختارك الله سبحانه وتعالى شهيدا. نحن معنا حتى جاهز، معنا حتى شغلة إلا تونس برك. تونسنا مدراك اللي متنا عليها في الجبال، اليوم صبحت تتهدم وتتحرق ونتفرج عليها. شنو اللي بقى؟ عقب العمر ندروا عليه، تو اللي يقصر ندروا عليه، نشوفوا المسات اللي قاعدة تصير. شعب تونسي عريض، لا من يقول هنا لا من يقول لا، وانتم خاصة الشباب ترضاها بلادكم تخرب. يا نار قلبي، سامحني عاد، وعطيتني كلمة وعطيتني الحرية وقلت لي اللي تحب تقوله تقوله. منين الشباب كيفك هالبرة ذي وك الجبال هذيك نمشوا فيها في الليل على جال تونس؟ ترضوا لارواحكم كشباب تونس تخلوا بلادكم تخرب وانتم تتفرجوا عليها؟ احفظوا بلادكم وكونوا ثرواتها وعيشوا فيها حرار وما تعطوهاش. يا شباب ترضاها؟ وكان تلقوا فينا ما يتمشش وتلقوا فينا ما نجموا، عطونا باش نحموا رواحنا وما زلنا باش نحموا بلادنا. ظل نردوا بلادنا نحماها ما نعطوهاش. ترضاها شباب؟ ما زلتوا شباب صغار.